قناة ميمتي العزيزة جبت لك وصفة سحرية اللي غادية تحميك طول مدة البرد والشتاء من أصعب الأمراض، مقوية للمناعة، معالجة للكحة والسعال وضيق التنفس والربو، وفي نفس الوقت كتنفع حتى لفقر الدم، تعب وشحوب البشرة. الناس اللي عندهم مشكل ديال البرودة والسياتيك وعندهم ترتقة في العظام والمفاصل ديالهم، هاد الوصفة جد رائعة وصالحة حتى الناس ديال الروماتيزم. اجي معايا نتعرفوا على المقادير وطريقة التحضير، والأكثر من ذلك كتعطينا قوة في الجسم ديالنا خيالية. يلا نبداو على بركة الله، وفرجة ممتعة لجميع المتتبعين والمتتبعات ديال قناة ممتي العزيزة، ونتمنى أنكم تكونوا معنا يوميا لأن الوصفات ديالنا لا يعلى عليها، وفرجة ممتعة لجميع الأحباب والصحاب. أول مكون غادي ناخدو هو مكون ذُكر في القرآن الكريم، ما تذكرش غير هكاكين، إنما لفوائده الجمة والكثيرة اللي هو التين. غير هو ملي نبغيو نستعملو من الأفضل والأحسن أننا نستعملو البلدي ديال البلاد ديالنا، وصالح حتى للقبض، الإمساك، ولمن يعانون من مشكل القولون العصبي. كناخدو هنايا 100 غرام تقريبا، تنقومو بالتقطيع ديالها، وعلى فكرة أنه هو غني بالكالسيوم أكتر من الحليب، وتيصلح لالتهابات المفاصل، الهشاشة ديال العظام، كيزيد من الكثافة العظمية، وكيعالج مشاكل الغضروف نظرا للمادة اللزجة اللي تيحتوي عليها، وفي نفس الوقت تينفعنا حتى الناس اللي تيكون عندهم نقص الفيتامين د. هنا غادي نحتاجو مكون يحمي من الخلايا السرطانية، في نفس الوقت كيدفي لينا الجسم ديالنا بشكل كبير، اللي هو الثوم الأحمر. ما تاخدوش هذا، خذوا اللي تيكون احمر في اللون ديالو. نقوموا بالتقشير ديالو، ممكن اننا نوضعو في الكسكاس ديالنا بالقشره ديالو. من بعد هذه المرحله غادي ندوز للمرحله المواليه. غادي ناخد واحد الاناء، واحد الطحانه، نوضع فيها الخليط ديالي من بعد ما تفور كيف شفتوا معايا هنايا. ما كانتش ما خليتوش حتى دبال بالمره، انما غير شويه فقط. نقوم بعمليه الطحن. فوالا، كتر ما بقى شاد كتر ما كانت فائدة أحسن وأفضل. من بعد ما قمنا بالطحن، فوالا كيف كتشوفوا معايا اللون ديالو كيف تغير، غادي نضيفو مكونات أخرى حتى هي صالحة للبرد
وهاد الوصفة راها من بين الوصفات اللي معتمدة عندي أنا شخصيًا، خاصةً الناس اللي عندهم الأنيميا وعندهم نقص الحديد في الجسم ديالهم، نقص الكريات الحمراء. هاد الوصفة غادي تفيدكم بزاف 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 بزاف. غادي ناخد مكون رائع كيضيف لينا كريات ديال الدم الحمراء بسرعة وكيخلصنا حتى من المشكل ديال الأنيميا اللي هو الفوار. نقوم بعملية طحن كنكونو خدينا منها 2 ديال المعالق كبار باش ما يخسرش ليا هاد الخليط. غادي نقومو بأخذ زيت الزيتون نطحنو، نضيفو ملعقة كبيرة من مكون رائع لتنظيف الرئة، دائما كنصحكم به وفيه مادة التي جد رائعة للجسم ديالنا اللي هو بذر الكتان أو زريعة الكتان. كتكون مطحونة قبل وكنضيفوها للخليط. وكنضيفو كذلك مكون اللي كيخلصنا من مشكل القبض والإمساك، وهذا صالح للكبار والصغار وما تلقاوش ما أحسن من الخروب. ملعقة كبيرة منه والطاحن عاود تاني مرة أخرى. أكيد من بعد ما كنكونو غربلناه قبل. فوالا كيف كتشوفو معايا غادي ناخد واحد القرعة اللي تتكون زجاجية وغادي نضيف فيها هاد البركة اللي وجدناو هاد الانتيبيوتيك الطبيعي. وكنحاولوا اننا ندكوه باش ما يصوفش لينا وباش ما يغملش. اكيد من بعد ما كنكملوا تنتهيو كنضيفوا زيت الزيتون شويه من الفوق. كنبقاو كنتناولوا هذا الخليط على الصباح على الريق، منظف للقولون، القولون العصبي، مخلص من الامساك، وفي نفس الوقت عنده فوائد حتى على الركب والعظام والعضلات ديالنا، مقوي للجسم. وتنعاودوا نذكروا بانه نافع الناس اللي تعانيوا من نقص الفيتامين د وكذلك تعانيوا من نقص الكالسيوم. انا هنايا ضفت القليل من البودره اللي ديجا استعملت في الخلطه لداخل. بالصحه والراحه والى اللقاء.